السلام عليكم. Inch'Allah, اليوم, comme ça a été prévu, اليوم le 20 janvier 2018, on a programmé une petite conférence live Facebook pour vous expliquer le programme de travailleurs qualifiés du Québec والتبديلات اللي باش تجرى فيه إن شاء الله prévu en 2018. هذايا ما يخفاش عليكم اللي ثم لا سيسيون نتاع 2017 اللي مازالت ما تحلتش prévu dans quelques semaines pour ne pas dire quelques jours. معناها ils vont annoncer l'ouverture de l'acceptation des demandes des CSQ في le programme travailleurs qualifiés du Québec l'année 2017-2018. الكوتا هذه فيها قرابة 5000 demandes. Ils vont accepter 5000 candidats, 5000 demandes pour les traiter avant de leur fournir باش يعطيوهم في الاخر un certificat de sélection de Québec. عملت un petit sondage في الجروب نتاع الفيسبوك. معناها طلبنا التيم اللي مطلوبين بالرغم اللي حكينا عليه travailleurs qualifiés à plusieurs reprises. ما يمنعش اللي مازال مطلوب وثم عباد عندهم plusieurs ambiguïtés في السيستم هذايا يخلينا جوست باش نزيدو نفسروا لهم نعطيهم الكونتكست ليغال اللي يمشي فيه وتتوجه فيه الحكومه نتاع الكيبيك باش تفسر لكم باش تعطيكم السيرتيفيكات سيليكسيون اللي باش يخولوا لكم من بعد باش تطلبوا اوراق الهجره معناها لا كارت ريزيدونس اوبري دو غوفرنمون فيدرال هكاك باش تولي مقيم دائم في كندا اما تتوجه لمقاطعه الكيبيك. نرجعوا من الاول بالكل شنو هو البروغرام. برشا عباد ما تعرفش شنو معناها كيبيك، شنو معناها كندا، شنو معناها فيدرال، شنو معناها بروفانس. باش نعطيكم لمحه شويه شنو هو الكونتكست هذا وين ماشيين، شنو التوجهات، انا هو الباب اللي تطرقوه باش تنجموا تدخلوا فيه وعلى اساسه هو ندخلوا في ان بو دون لو ديتاي معناها نتاع السيليكسيون والبروغرام ترافايور كاليفي وشنو التغيرات اللي تجرى فيه. نحب نعرف سي بون الصوت ديفوزيون واصلت لكم ولا كيفاش، معناها حطوا لنا دي جيم دي لايك حاجه هكايا باش نعرفوا اللي ديفوزيون قاعده ماشيه دون فاسون اوردينير. لي كيستيون نتاعكم حطوهم على الميور في الكومنتير، كان جاوبتكم بالوقت كان يكشي من بعد نجاوبكم باغ اكري معناها ابخي معناها الكونسلطاسيون نتاع الميور نتاع البريزونطاسيون. ما تنساوش اعملوا دي بارطاج دي كومونتير خاطر توا لي جروب دو فيسبوك معناها تبارك الله ماشيين ويتزادوا معناها واللي يجي يحل ان جروب دو فيسبوك ويبدا يعطي في دي كونساي سو كي مين بوكو ا ليرور. ثم برشا كلام غلط، ثم برشا عباد اللي ثم دي سيتوياسيون تكون لهم اليوم هما بوزيتيف اما لغيرهم راهي نفاست طيح لهم دوسيهم خساره في العباد معناها تعطيو ثم شكون يعطي دي كونساي وما يعرفش ولا بحسن نية ينجم يغلط غيره. احنا نحاولوا هنايا نعطيو اون كونساكر ان بو طون معناها من هذا واجبنا وهذا من خدمتنا من ليتيك نتاعنا نعطيو دي كونساي او موان بدون مقابل. بالنسبه لي كونساي نعطيوهم لكم غراتويتمون، ما عليكم كان تزيدوا تنفستيو في وقتكم في تزيدوا تقراو تتبعوا مليح تتبعوا معناها لي سيت اوفيسيال نتاع الغوفرنمون خاطر هذيك هي السورس الاهم سورس معناها لاستسقاء المعلومات اكثر من لي جروب جوست بوغ افوار دي تيمونياج ما تاخذهمش الكل 100% صحاح ولا يقول لك سي بون انا مشيت معايا هكا تمشي مع شخص راهي ما تمشيش مع واحد اخر. هذه نصيحه. الدومين دي ميغراسيون فيه بوكو ديسكروكري معناها بوكو دو فيرم كي اسكروك لي جون بوكو دو كونسلتون فونتوم اللي لا يمطوا للدومين بصيغه. حاولوا تاخذوا المعلومه من ناس ثقات اللي عندهم لي ريفيرونس نتاعهم تنجموا تثبتوهم على السيت نتاع الغوفرنمون نتاع سي ار سي سي اللي هو جونغ نتاع العماده نتاع المستشارين القانونيين نتاع الهجره. كيما تشوفوا عندكم لي كوردوني نتاعي انا شمس الدين شوشان كونسلتون ريغلومونتي في ليميغراسيون كنديان مرسم مع الفيدرال في الارس معنا الرقم نتاعي 526585 ومخول للعمل في الكيبيك تحت رقم 11 698. تنجموا تثبتوا لي كوردوني نتاعي على لي سيت كونسيرني. ما نوصيكمش on donne des conseils juste dans le sens pour vous orienter pour les bons pour taper aux bonnes portes وباش يكونوا les demandes نتاعكم يكونوا صحاح وكريديبل.
Pour les personnes qui ne connaissent rien ولا اللي يعرفوا اللي ما عندهمش وقت ou qui ne peuvent pas معناها réagir toutes seules ou avancer dans leur programme ou dans leur projet toutes seules, soit contacter un consultant réglementé en immigration, soit un avocat canadien, soit un notaire canadien. هذوما الوحيدين المخول ليهم باش يعطيكم النصائح في القوانين الهجرة. هذه بالنسبة شنو نجم ننصحكم. ندخل اليوم شوية في ان بو ديتاي معناها في البروغرام ترافايور كاليفي نتاع الكيبيك. شنو هي هذا بروغرام ترافايور كاليفي كيبيك؟ كما تعرفوا كندا متقسمة معناها الحكومة نتاعها فيدرالية. فيدرالية شنو معناها؟ فيها عديد من المقاطعات. اليونا 10 بروفانس اي 3 تيريتوار في كندا الكل. كيما نقولوا احنا البلاد كاملة مقسمة الولايات، كل ولاية عندها حكم ذاتي. اما الحكم الجنرال اللي شابوتيهم من فوق وعنده اوتوريزاسيون بور انترفينير في معناها في القوانين الداخليه نتاع المقاطعات هو الحكومه الفيدراليه اللي تجمعهم الكل، وهي المخوله باش تحمي الحدود نتاع كندا الكل. ما يمنعش اللي القوانين اللي تضبطهم الحكومات الاقطاعيه اللي هما لي غوفرنمون دي بروفانس كل واحد عنده ديزافونتاج وهامش حريه باش يختار معناها توجهات وسياسات وحسب الستاتستيك نتاعو وحسب الكوميونيتي اللي عايشه في المقاطعه نتاعو. هذا الكل يتمثل في الهجره. الهجره بار اكزومبل هي من مسؤوليه القطاع الفيدرالي، كانت هكايا معناها القطاع الفيدرالي هو اللي عنده اليد العليا في اختيار المهاجرين اللي باش يجيو لكندا بصفه عامه. في 5 فيفري 91 جرى ان اكور ما بين الكيبيك وما بين المقاطعه معناها الجوفرنمون فيدرال، تمثل في اللي هي شنو اسمها هي المينيستر دو لومبلوا نتاع وليميغراسيون مدام باربارا ماكدوغال، هذه معها مدام مونيك غانيون ترومبلي. هذوما عملوا اون كونفونسيون صحوها خولوا الكيبيك باش تختار لي كونديدا اللي باش يدخلوا لها هي. كيبيك كما تعرفوا اللي هي المقاطعة الفرنكوفونية تتكلم اللغة الفرنسية، معناها هي اللغة البريوريتير. سي بيلانغ معناها يحكيو فرونسي وانجلي، اما يعطيو ديزافونتاج ويحبوا اتيري بلوس دو كونديدا على ليميغراسيون دوريجين معناها دو لونغ فرانكوفون يتكلموا بالفرنسي. على ذاك عملوا اتفاقية معاهم، يخولت لهم الحكومة، اتفقوا مع الحكومة الفيدرالية، عطاوهم القدرة باش هما يختاروا لي كونديدا نتاعهم ويعطيوهم ان سيرتيفيكا دو سيليكسيون كيبيك. اللي ياخذ السيرتيفيكا دو سيليكسيون كيبيك هذيا يقدموا مع اثبات اللي هو ما عندوش سوابق عدليه، مع صحته اللي هو لاباس عليه، للحكومه الفيدراليه. الفيدراليه ما تدرسش برشا الملف خاطر الكيبيك درسته، تعطيه الاقامه الدائمه. هذا ينتفي مع المقاطعات الاخرين، خاطر المقاطعات الاخرين ما عندهمش الحق باش يختاروا معناها اونتر غيمي يختاروا مي سيليكسيوني لو كونديدا. نو il désigne هما كيفاش يقولوا احنا يعطيو لوتوريزاسيون، يقولوا احنا عجبنا الكونديدا هذايا يا فيدرال سيل تو بلي خذ بعين الاعتبار معناها الطلب نتاعنا واعطيه فيزا. اما تقعد اليد العليا في القبول وفي الرفض حسب الشروط والكريتير دو سيليكسيون للفيدرال، مش كيما الكيبيك. الفيدرال ما عندوش الحق يطعن في الشروط دو سيليكسيون، معناها كي تعمل كيبيك ايفاليواسيون للبروفيل نتاع الكونديدا نتاعها، الفيدرال ما عندوش الحق باش يطعن فك السيليكسيون. ينجم يرفض الطلب لزوز اسباب، اللي هو صحته مش باهيه ولا يمثل خطر على الامن القومي. هذه غروسو مودو شنية النقاط. كما تعرفوا تو لي بروفانس عندهم بلوزيور بروغرام ديميغراسيون، معناها كل باش تدخل كندا ثم اكثر من 60 باب يتقسموا لعديد الكاتيجوري، منهم الهجره الايكونوميك معناها ليميغراسيون ايكونوميك اللي تخول للعمل الكبأة من مختلف المشارب نتاع العالم باش يدخلوا الكيبيك بهدف العمل. عندهم مؤهلاتهم تخول لهم باش يدخلوا سوق العمل في كندا، وهذا يضيف معناها ديزافونتاج للايكونومي واليوم هما معناها ستان رابور غانيون غانيون يخولوا لهم. ثم الهجره، هجره الاعمال معناها ليميغراسيون دافير، هذه تشمل اللي يحب يعمل مشروع واللي يحب يعمل انفستيسمون انفستيسور، كل حاجه عندها شروط نتاعها وعندها القوانين.
احنا مش باش ندخلوا في ال 64 واكثر من بروجرام اللي هما اون فيغور توا بالنسبه لكندا. ملاحظه اللي هما يتسكروا ويتحلوا حسب التوجهات نتاع الحكومات وحسب السياسات المعتمده في الهجره. وثم دي بروغرام محلولين دون فاسون بيرمانونت، وثم دي بروغرام يتسموا دي بروغرام بيلوت، هما برامج تجريبيه تحطهم الحكومات تجربهم 5 سنين، كان عطاو اكلهم وعطاو النتائج المرجوه منهم يكملوا، كان ما ما عطاوش الاكل نتاعهم والنتائج نتاعهم ما وصلوش للطموحات نتاع الحكومات يبدلوهم ولا يسكروهم اون فوا بور توت. برشا امثله في المجال هذا. نرجعوا اليوم ان شاء الله للترافايور كاليفي دو كيبيك. اللي يميز الترافايور كاليفي دو كيبيك اللي هو البرنامج الكبير، معناها اللي الاغلبيه نتاع الدوموند اللي تدخل كيبيك تدخل في البرنامج هذا العمل الكفء للكيبيك، واللي الأهمية نتاعو يستقيها من اللي هو قاعد يتغير في تغيرات جذرية في مصلحة الحكومة وفي مصلحة طالبي الهجرة، معناها لي زيميغرون بوتنسيال اللي يحبوا يجيوا للكيبيك. فاش يتمثل البروغرام هذا؟ البروغرام هذا يتمثل في اختيار عملة كفءة من مختلف أنحاء العالم. بالنسبة 2018 حسب الاستراتيجية نتاع الاكسبتاسيون نتاع ليميغراسيون نتاع الكيبيك، ils ont opté pour accepter 53,000 مترشح باش يقبلوا 53,000 ريزيدون بيرمانون في مختلف البرامج، ما بيناتهم البرنامج ترافايور كاليفيي باش ياخذوا قرابة 26,400 كونديدا. نقولوا احنا 26,400 كونديدا رقم باهي بالنسبه العام احنا ديجا بدينا فيه، معناها نبداو العام نحسبوه من 1 افريل حتى شي لل 31 مارس 2019، هذاك العام يتسمى رقم باهي. اما ثم عده شروط اللي هما نستسقيوها من الاخبار من الميدان ومن المعارف نتاعنا اللي تخول لنا نعرفوا غروسو مودو التوجهات نتاع الحكومه و comment elle va être élaborée، معناها comment elle va fonctionner le système de sélection اللي كما تعودنا عليه قبل كان مبني على ملفات تقدم اون بابيي الاول بالاول، اللي يوصل للدوسي نتاعو الاول اون لو تريت. هذايا عمل تاخر في التاخير بلوتو في المعالجه نتاع الملفات هذوما، وادى الى تاخير تجاوز حتى 6 و7 سنين لعده كونديدا عباد من 2011 ومازالوا ما وصلوش. هذايا لازم الحكومات باش تنقص في الاكسبتاسيون في العوام الاخرى بهدف تنقيص الانفونتير، معناها الستوك اللي عندهم اللي يحبوا يكملوه دو تيل سورت بور كومونسي ا تريتي دون فاسون بلو رابيد لي دوسيي. حلوا ان بروغرام في 2016 ميثود دو سوميسيون اون ليني، هذا تمثلت فيه المطلب الاولاني اللي هو الفورمولير دو دوموند اللي كان اون بابيي، غيروه ردوه دون فاسون نيميريك. علاش؟ بور اكسيليري معناها لو تريتمون اي بور فاسيليتي لا سيزي دي دوني pour faciliter le rapprochement entre les données ou le calcul de score، وعملوا ان سيستم عرفوا فيه ان غون ايشيك من الاول على خاطر السيستم والميزون بلاس انفورماتيك ما كانتش مدروسه على قاعده، مما ادى الى تعطل المشروع هذايا. في الاخر قبلوا 10,000 مطلب في 13 جوان 2016، ومن بعد في 16 اوت 2016 10,000 مطلب دخلوا في المون بروجي كيبيك يترتيو فيهم، وصلوا معناها وصلوا توا قريب يوصلوا للبارتي مغربين والبارتي موين اوريون، دخلوا وكملوا لي زوروبيان والامريك وبداوا في لي افريكان. عندهم مده نستناو جوست في لي مغربان، معناها سا با با تاردي، معناها ديسي quelques semaines معناها vous aurez vos listes de documents personnalisés وتكملوا البروسيسوس après le certificat de sélection de Québec. هذايا من ناحيه. هبط قانون اللوا 77 هذايا بموجبه اللي الكيبيك تحب تبدل سياسه الانتقاء، معناها لا سيليكسيون تحب تغيرها، ما عادش اللي يحب يجيب الكيبيك يصب ان دوكيمون معناها ان دوسي بابيي، نو ولاو يحبوا
يعملوا سيليكسيون دوبوي لا باز. كيفاش سيليكسيون دوبوي لا باز؟ جاو يشوفوا هما الشخص اللي يعطيوه اللي يصب الدوسي نتاعو والمطلب نتاعو باغ اكزومبل اون 2011 المارشي دومبلوا في 2011 مش هو بيدو اللي في 2018. معناها الديفيرونس ما بين 2011 ولا 2007 معناها 7 سنين تجرى فيها العديد من المتغيرات من جميع النواحي. السوق الشغل يتبدل، الدومين دو فورماسيون يتبدل، ثم تطور مش كما اللي صاب في 2011 عنده مؤهلات هما بيدهم اللي يطلبوهم في 2017. لي كونديدا في حد ذاتهم احوالهم تتبدل. انسان عامل دوموند في 2011 في 2018 ينجم يبدل سواء الوجهه نتاعو، يقول لك كندا تولت عليا نبدل للاسترالي، نبدل للأوروب، نبدل للخليج، وهذا حقه المشروع. معناها الكيبيك كي توصل باش تعمل له الدوموند وتبعث له سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك يقول له ما عادش عيني انا وبدلت الوجهه نتاعي وجو سوي بيان انستالي والبرنامج بتاع كندا نسيتو. شو معناها؟ خسرت وقت في الكيبيك، خسرت وقت، خسرت الكانديدا اللي مو جايها، خسرت كانديدا اخر كانت تنجم تقبله ويكون في مصلحه الكيبيك اللي هي تقبله، اما هي ما قبلتوش على خاطر تلات في التريتمون بتاع الدوسي ما كملش. وبالنسبه لكانديدا ما يساعدهمش على خاطر الكيبيك وخرت برشا وبرامجهم والحياه ما توقفش. الناس عندهم اون بيريود نتاع اون كانزين ا 25 ans دو ترافاي، تجي تنحي منهم انت 8 ans دو ترافاي، سي با اوبورتان بور او. على هذاك يخليهم يبطلوا ما يكملوش معناها اون بيرت ميتويال ما بيناتهم الزوز. على هذاك شنو عملت؟ استقات من البرنامج الفيدرالي اللي هو لونتري اكسبريس ومن البرامج اللي في الدول الاخرى على اساس على سبيل الذكر البرنامج نتاع استراليا. خذات منهم لي بوان فور وحبت باش تعمل ان سيستيم دو سيليكسيون. السيستيم دو سيليكسيون هذايا يخول لها دو شوازير لي كانديدا دون فاسون اوفيسيوز وفي المومون دوني وقت اللي هي حاجتها بيه. كيفاش باش يكون السيستم هذايا؟ عدة مراحل نحاولوا ان شاء الله اليوم باش نفسروه لكم كومون ils vont agir entre guillemets. لي ريغلومون مازالوا ما فوتاوهمش نتاع السيستم. المعلومات نتاعي مستقاة من دي دوكيومون اوفيسيال ils ont été déposés par le ministère d'immigration de Midi في 2015 اللي حدوا فيها التوجهات نتاع البرنامج هذايا وعلى اساسه تبني القانون وتفوتا. الطريقه اللي باش نفسرها لكم هذه اني با 100% en attendant les règlements باش يتصحوا عليهم كي يهبطوا ان شاء الله نعاودوا نوتر فيديو نفسروا لكم اكزاكتومون بالقانون كيفاش باش تجرى البروسيدور. دونك هذا هو غروسو مودو شنو باش نحكيو اليوم. ان شاء الله تكونوا على ليكوت، ما تنساوش تعملوا بارتاج ونقدموا شويه في كومون ديراج في التكنيك. باهي aujourd'hui ان شاء الله باش نفسروا لكم البروغرام هذايا. كيما تعرفوا الكيبيك حتى ضوابط نتاع الاختيار نتاع البرامج نتاعها. البرنامج هذا نتاعها ترافايور كاليفيي. باش نفسرها لكم بطريقه مبسطه. السيستم كان قبل نشبوه بشركه معناها بان اوفر دومبلوا. بعد الشركه هذه غوفرنمون باش تقبل دي ترافايور كاليفيي. الشركه هذه اول ما تعمل شنو تعمل ان اوفر دومبلوا تحطه في الجريده وان لو بوبلي. لوفر دومبلوا هذا تقول راهو السيد اللي عنده مؤهلات هكا دبلوم كذا اكس واي وعنده خبره هكا وهكا وهكا ينجم يقدم لنا مطلب. لو فات اللي انت vous répondez aux critères initiaux عندك البوسيبيليتي دو ديبوزي اون دوموند معناها تقدم مطلب نتاعك للهجره وهما باش ينظروا في الملف. الريكروتمون سي لي ديسيدور كي ديسيد على فان معناها هما باش تاخذ الملف كامل حسب الكريتير انيسيو اللي هما طلبوهم. على الاساس هذاك هما باش يدرسوا لك الملف ويكملوا لك الدوموند نتاعك ويعطيوك
certificat de sélection de Québec نقولوا احنا لو بوست. داكوردو. لي كريتير هذوما ماهمش باش يتبدلوا، هما بيدهم اللي كانوا مطلوبين قبل ماهمش باش يتبدلوا. شنو هما لي كريتير هذايا؟ لي كريتير هذوما اللي اخر تبديل اخر تحيين في الجري دو سانتيز دو فاكتور ابليكابل لا سيليكسيون دي ترافايور كاليفيي جرات لو 8 مارس 2017. جرى فيها تغيير في الدومين دو فورماسيون وجرى فيها تغيير في النيفو دو سكولاريتي اللي نقصوا في لي بوانات allouées à ces deux facteurs juste pour contrarier les demandes massives اللي جرات لهم من الهند ومن ايران اللي ديجون ils ont déposé للكيبيك avec des domaines de formation privilégiés خولوا لهم السكور نتاعهم يكون قوي اما هما ils ne maîtrisent pas le français donc ils ont rétrogradé le pointage في الدومين de formation والniveau de scolarité في secondaire post-secondaire 3 في الدبلوم post-secondaire 3 avec domaine de formation على اساس باش ينقصوا لهم في البوانتاج ويصعبوا عليهم المأمورية باش يبداو سيليكسيوني باغ لو كيبيك كان ما يميتريزيوش لو فرونسي. هذا جرات على اساسه عدة تحيينات في لي تابلو دو سكور دي كانديدا اللي برشا طاحوا تحت لي سوي داكسبتاسيون و كي ريسك ان ريفو دو لور دوموند اللي هو حاجة مؤلمة اما ما يمنعش اللي هما ينجموا يحسنوا في النيفو نتاع الفرونسي نتاعهم باش pour avoir plus de chances d'être sélectionné. بالنسبة للكيبيك شنو هما لي كريتير؟ لي كريتير أول حاجة هو لو كريتير سي سامبل الفو لازمك تجيب معدل، المعدل نتاع الكيبيك هو لازمك تجيب 50 نقطة في مؤهلاتك en tant que célibataire ولا 59 بوان أو نشوفوا هنايا 50 بوان en tant que célibataire ولا 59 بوان en tant que conjoint معناها ان دوسي فامي. قبل هذايا عندكم دي سوي دومبلوابيليتي اللي هو 43 للسيليباتير و 52 للفامي. السوي دومبلوابيليتي هو النتاج نتاع لي فاكتور دومبلوابيليتي نتاع الخدمه والكونيسونس والعمر وهذوما الكل يعطيوك ان سوي دومبلوابيليتي معناها اللي انت كفء باش تنجم تخدم في الكيبيك. بعد هذايا يتزادوا لي فاكتور نتاع لادابتابيليتي ولي زونفون اللي هما يزيدوك دي بوان بونوس. علاش؟ على خاطر هما يشجعوا على الهجره اون فامي، يحبوا يبوبليو البلاد ويحبوا يزيدوا باكثر فرانكوفون في المقاطعه. ندخلوا فيهم افيك ان بو دو ديتاي. بالنسبه لي كريتير هذوما تو لي ديبلوم ils sont acceptables. اقل دبلوم اللي هو اليميناتوار اللي هو سكوندير جينيرال المقابل نتاع 12 سنه دراسه. معناها à titre d'exemple في تونس نقولوا الباك سي 13 ans donc il satisfait un secondaire général plus 1. في الجزائر وفي المغرب عندهم السكوندير جينيرال اللي هو البكالوريا 6 plus 6 يعطيهم 2 بوان. البوانات هذوما يتعطاو حسب الجري هذيا اون فيغور. à titre d'exemple السكوندير جينيرال يعطي نقطتين. باغ كونتر ان يونيفرسيتير دو 3 سيكل اللي هو دكتوراه ينجم يعطيه 14 نقطة. كما تعرفوا الهدف هو باش يوصل للسوي داكسبتاسيون اللي هو 50 ولا 59 بالنسبة للمدام. à titre d'exemple aussi universitaire دوسيام سيكل مثلا اللي هو الماستر المقابل الماتريز في الكيبيك تعطي 12 نقطة. به كيفاش يتحسبوا هذوما؟ الجري هذيا محطوطة على أساس لو سيستيم إدوكاتيف نتاع الكيبيك. معناها أنت نقولوا احنا يونيفرسيتير بروميير سيكل ولا ان سكوندير بروفيسيونيل في دولة البرا نقولوا تيتر ديكزومبل تونس ولا المغرب ولا الجزائر. كيفاش باش نعرفوا احنا المقابل نتاع لي ديبلوم هذوما بالنسبة للكيبيك؟ هنا ثم عدة طرق. احسن طريقه واضمن طريقه وكان جو ريكوموند معناها فورتمون هي تعمل اون ايفالواسيون كومباراتيف للدبلوم نتاعك اللي هو سي اون دوموند تتعمل للمينيستير دي ميغراسيون تعطي فيها كوبي من الدبلوم نتاعك كوبي من لي رولفي دو نوت مع المطلب هذا يدرسوه يعملوا مقارنه ويعطيوك ليكيفالونس نتاع الدبلوم نتاعك
حسب البروغرام نتاعهم، حسب السيستم ديدوكاسيون نتاعهم، هكاك تكون سيغ بالضبط باش تعطي النيفو دو سكولاريتي نتاعك والبوانات نتاعو والدومين دو فورماسيون. هذه الدوموند هذايا الفري نتاعها الي 117 دولار، 117 دولار هذوما فري نتاع الجوفرنمون، معاهم لي فري دي تراديكسيون وتبعثوهم للمينيستير دي ميغراسيون دو ميدي، معاهم المطلب نتاعهم. هذايا من ناحيه. احنا في تونس وفي المغرب نقدموا السيرفيس هذايا ب 199 دولار انكليون لي فري غوفرنمونتو. تم بروموسيون من ديسي لو 31 جانفي، تنجموا بروفيتيو منها. 199 الى انكلو معناها لي فري غوفرنمونتو ولي فري بوستو نتاع لونفوا والريسبسيون نتاع لي دوموند نتاعكم، اللي هو يتسمى ان بري تري افونتاجو كونكورونسيال في المارشي كما تعرفوا، دي بري استرونوميك موجودين. نرجعوا بالنسبه للعباد اللي كي فول افونسي توت سول. بالنسبه هذه كيفاش باش نثبتوهم؟ اتيتر ديكزامبل ثم دي تابلو اون في دي كومباريزون سولون لي بيي. ثم دي تابلو كانوا قبل حطيتهم الميدي مي اللي زا انولي، اللي هما توا ماهمش fiables à 100%, mais ça n'empêche ils peuvent vous donner une idée على النيفو نتاعكم. هذوما لي تابلو كل بلاد ولي تابلو نتاعها. انا خديت 3 exemples هنايا، الماروك والتونيزي والالجيري. On va faire une petite simulation pour avoir comment calculer notre score. نجيو par exemple un tunisien, un ingénieur tunisien ولا un licencié. داكور، يحب يعرف النيفو نتاعو في السيستم كيبيكوا. السيستم نجيو نشوفو احنا هنايا، نقولو باغ اكزومبل ان ليسونسي، انسان عنده اون ليسونس ابليكي ولا فوندامونتال. نجيو نشوفو هنايا نلقاو ليسونس اللي هنايا نشوفو الطابلو دي ديبلوم تونيزيان. السيد عنده اون ليسونس ولا اون ميتريز ولا عنده الكابيس في تونس. المقابل نتاعها في الكورسبوندونس كيبيكواز نلقاوها اللي هو عنده ان بكالوريا سبيسياليزي دو 3 ans ou de 4 ans. داكور، معناها المقابل نتاع ليسونس تونيزيان هو ان بكالوريا سبيسياليزي دو 3 ans ou de 3 ans. معناها ثم دي ليسونس دو 4 ans، ثم دي ليسونس دو 3 ans. اما هما يعطيوه نيفو يونيفرسيتير افيك ان بكالوريا. المقابل في الجري اللي هو ديبلوم d'études universitaires premier cycle 3 à 4 ans. كي نرجعوا للجري نلقاوها اكزاكتومون هو موجود universitaire premier cycle 3 ans au plus اللي يعطيه 10 نقاط. هذايا à titre d'exemple comment on calcule les scores بالنسبة للدبلومي البرا من الكيبيك. هذايا اكزامبل، كل بلاد وعندها التابلو نتاعها وليكيفالونس. Par exemple, à titre d'exemple, une simple comparaison, une licence, un licencié fit Tunis, bac plus 3, il obtient un niveau universitaire premier cycle, alors qu'un licencié de 3 ans en Algérie, il obtient un niveau collégial, اللي هو post secondaire 3. علاش؟ على خاطر هو التونسي ما وصل لخذا الليسونس، كان مقرا 6 سنين ابتدائي، 7 سنين ثانوي، وزادهم 3 سنين، يعطيه 16 سنه قرايه. الوغ كو الالجيريان اللي قرا 3 سنين الليسونس نتاعو قرا 6 ابتدائي، 6 ما بين كوليج وسكوندير، 6 و6 وزيدهم 3 يوليو 15. 15 اللي هو المستوى كوليجيال، سي با يونيفرسيتير، يعطيه ان ديبلوم ديتود كوليجيال تكنيك اللي هو ديك، ويخول له باش ياخذ ان ديبلوم ديتود بوست سكوندير. كي نرجعوا للجري اللي هو نلقاوه de 3 ans en plus 8 points au lieu de 10. هذايا à titre d'exemple. الكومباريزون هذايا ما بين الدول تجرى. احسن حاجه تعملوا une évaluation comparative du diplôme pour être sûr à 100% من البوانتاج نتاعكم، على خاطر البوانتاج في الاخر هو اللي باش يخول لكم تتعداو ولا لا. معناها ساعات تحط une surévaluation ولا tu surévalues tes compétences تقول عندي 10 alors que réellement انت عندك 8 points، وال10 هذيك في الاخر خولتك باش تجيب مثلا 51 sur 50
اما انت كان تطلع غلط وتجيب 8 تولي 49 sur 50 تاخذ ريفيو في الاخر. معناها ننصح اللي انتم تعملوا les évaluations comparatives. Investissez dans cette évaluation comparative rien que pour être sûr à 100% اللي الدبلوم نتاعكم صحيح. وهذايا تنزيد نقدموا شويه في الواحد زاد مهم جدا surtout pour les gens qui ont des points alloués le domaine de formation. نقدموا شويه في الاكسبليكاسيون بعد ما نلقاو نرجعوا للغري دو سانتيز. بعد ما نلقاو البوانتاج نتاع السكولاريتي عندنا الدومين دو فورماسيون. الدومين دو فورماسيون شنو هو هذا الدومين دو فورماسيون؟ هذايا سو سون دي بوان بونus تعطيهم الجوفرنمون تعطيهم المينيستير مبنيين على دي ستاتستيك اتاشي للمارشي دومبلوا. المارشي دومبلوا نتاعهم يتغير، ثم دي دومين يطلعوا معناها يكون فيهم بونغي يطلبوهم اكثر خاطر السوق طالب الكومبيتونس هذيك من الدول لبرا، وثم دي دومين يتبدلوا يكونوا معناها عندهم الاوفر دو ترافاي معناها سوفيزون، معناها عندهم المان دوفر موجوده يطيحوا فيه ما يعطيوش بونيس. معناها يقول لك عندنا منهم هذوما ما نستحقوهمش كيما قبل كانوا لي باتيسي مطلوبين خذاو الواحد نتاعهم ردوهم ما عادش عينا بهم. الدومين دو فورماسيون هذه سي اون ليست. الليست هذه اخر واحده كما عملناو تقدمت الليست هذه دي دومين دو فورماسيون تبدلت زاد عطات لو 8 مارس 2017 مع الجري. هذه مقسمه ل 5 روبريك اللي هما 5 سيكسيون من ا حتى للاو. هذوما يحطوا فيهم لي دومين بريوريتير و لي دومين دو فورماسيون اللي على اساسهم الكانديدا il peut avoir des points supplémentaires. Par exemple, le récurrent principal, il a 12 points supplémentaires, alors que son conjoint, il peut avoir 4 points supplémentaires. 12 points dans un barème de 50, معناها حاجة مهمة جدا. ونزيدوها حاجة أخرى يعطيهم un code de prioritaire، معناها التريتمون دو دوسي يكون plus accéléré. هذا avantage كبير بالنسبة للدومين اللي يكونوا في السيكسيون A وفي السيكسيون B. À titre d'exemple ici مثلا نجيو نشوفوا لي ديبلوم اللي ماخدينهم لبرا. البارتي ادروات الكلهم دي ديبلوم اللي متاخدين في الكيبيك هذوما كبريوريتير، اما هذوما لي ديبلوم اللي octroyés à l'étranger. À titre d'exemple ici نشوفوا sciences de l'informatique un bac كما قلنا قبيله un bac c'est un baccalauréat québécois. قبيله خدينا الاكزامبل نتاع الليسونس تونيزيان، معناها السيد اللي عنده ليسونس تونيزيان اللي هي المقابله نتاعها بكالوريا في الكيبيك، والدومين دو فورماسيون نتاعو سيونس دو لانفورماتيك ولا جيني انفورماتيك دو لا كونستركسيون دي اورديناتور، il peut avoir 12 points supplémentaires في الجري نتاعو. هذا افونتاج كبير برشا. par exemple maintenant pour les gens qui opèrent في الدومين نتاع لانفورماتيك. ainsi هنا نجيو نشوفوا تكنولوجي دو برودكسيون فارماسيوتيك الديك اللي هو دبلوم ديتود كوليجيال اللي هو المقابل دان تكنيسيان سوبيريور ولا ان دبلوم ديتود تكنولوجيك في تونس نتاع عامين ونص بعد الباك. اللي عنده تكنيسيان سوبيريور ولا دي يو تي في التكنولوجي دو لا برودكسيون فارماسيوتيك عنده 12 بوان ياخذ 12 بوان. وهلوما جر نكملوا باللي غري هذوما الكل. السيكسيون بي فيها بلوزيور كيما نجيو نشوفوا هنايا اللي عامل كونتابيليتي ليسونس ولا ميتريز اوسي عنده 9 بوان. جيني اليمونتير كيف البيولوجي جيني سيفيل كونستركسيون هذوما اللي عندهم دي ليسونس ولا ميتريز. الليسونس ولا ميتريز ولا انجينيورا في تونس ليكيفالون نتاعو ان باك ان باكالوريا كيبيكوا في جيني ميكانيك. هذوما كلهم عندهم اوبيراسيون بانكير اي فينانس، هذوما اللي قارين الماركتينغ لانفورماتيك دو جيستيون، هذوما اللي عندهم نيفو ليسونس وميتريز الكلهم عندهم دي بوان بونوس يوصلوا 9 بونتو ان طون كو ريكورون برينسيبال و 3 بوان بالنسبه للكونجوان زاد يعطيك دي بوانتاج. اوسي لي سوا انفيرميي هذوما لي تكنيسيان سوبيريور في ولا كل ايد سوانيون هذوما كلهم ياخذوا زاد 9 بوان. تكنيك دو لانفورماتيك حتى النيفو تكنيسيان سوبيريور اوسي في الانفورماتيك حتى ماكش انجينيور زاد مقبول تاخذ 9 بوان. قبيل عطيناهم في الكاتيجوري ا بالنسبه للانجينيور واللي الفوق، وبالنسبه للتكنيسيان سوبيريور عطيناهم 9 بوان. معناها الدومين مطلوب برشا الانفورماتيك في الكيبيك توا،
pour ceux qui ont ces profils, ils n'hésitent pas, c'est le moment opportun pour commencer. ومن بعد يهبطوا لي دومين اللي بلو بازيك اللي هنا نيفو تكنيس دي او بي اللي هما نيفو تكنيسيان اللي ما خداش الباك معناها 5 اني اونسيان موديل بنجاح ولا دوزيام اني بنوفو سيستيم ا تيتر ديكزومبل في تونس هذوما ينجموا سونتي لاسيستونس اي سوان فيرميي هذوما لي زيد سوانيون زاد اللي يبدا النيفو نتاعهم ياخذوا هذه توت لاغري لاغري كامله شاكان a son profil où chacun il a ses spécificités والدومين دو فورماسيون الاسم اكزاكت ما تنجموا تعرفوه كان ما تكون ثم رابروشمون ا مينيموم 75% دي زيتود معناها دي موديول حسب القرايه نتاعك اللي قريتها والبروغرام كيفاش يقريوها في الكيبيك معناها ما ندخلوش برشا في الديتاي ننصحكم اعملوا ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم هكاك تكونوا سور ا 100% من niveau de scolarité le pointage نتاعو ومن الدومين دو فورماسيون خاطر ما بيناتهم الزوز à titre d'exemple un ingénieur في l'informatique à titre d'exemple qui يعمل l'évaluation comparative de diplôme وتجيه positive il garantit 10 plus 12 معناها 22 بونتو garanti à 100% هذايا شنو نجم ننصحكم بهم اليوم اعملوا une évaluation comparative راهي اتمناكم من برشا مطبات في المستقبل وتزيدكم حاجه اخرى اللي الدوسي نتاعكم كي تعملوا ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم ديلي دو تريتمون نتاعها انتر 2 et 3 موا كي تاخذوها وتصبوها في وسط الدوسي نتاع الهجره لاجون ديميغراسيون il va accélérer le dossier علاش على خاطر الخدمه اللي هو باش يثبت في الدومين وفي الدبلوم وفي كل شيء ديجا عنده ان كويكيبيي اللي خدمها قبله واعطاه الريزولتا معترف به il va mettre le score ويتعدى وتربحوا في الوقت نتاع التريتمون دي دوموند وتاخذوا السي اس كيو نتاعكم اسرع مينيموم ب3 شهور مينيموم ما نقولوش اكثر احنا خاطر هو ديجا il peut finaliser le dossier كان عنده tous les documents قدامه il peut les finaliser après le premier traitement تبدا عنده des résultats linguistiques قدامه ويبدا un dossier simple célibataire avec une évaluation comparative ما عنده شنو باش يثبت l'expérience تبدا عنده attestation conforme الدوسي نتاعو peut décider dans la même journée معناها وياخذ سي اس كيو ديريكت رابيدمون هذا اش نجم ننصحكم بروفيتيزون من بروموسيون عاملينها في البيروات نتاعنا 199 جوسكا لو بروميير جوسكا لا فان دو موا جانفي نكملوا بالنسبه للغري ابري معناها نيفو معناها لا فورماسيون لي كريتير دو فورماسيون اللي تقسم نيفو دو سكولاريتي مع دومين دو فورماسيون نتعداو الكريتير نتاع ليكسبيريونس l'expérience elle a été attribuée selon une panoplie. Le panoplie تقول لك minimum 6 أشهر pour avoir des points. C'est pas éliminatoire mais يبداو يعطيوك في البوانات كان ما تجوستيفي اللي انت عندك 6 أشهر soit خدمة déclarée CNSS soit en tant que stage obligatoire pour avoir le diplôme معناها يبدا intégrer في وسط الفورماسيون نتاعك soit ثم des programmes dans plusieurs pays اللي يخولوا معناها اصحاب الشهائد العليا الجدد معناها يعطيهم ديزافونتاج سوسيو كيما في تونس ستاج دينيسياسيون في بروفيسيونيل اللي هو سي في بي وثم برامج اخرين ثم الاليات يحطوهم في المغرب زاد موجوده الاليات هذوما محسوبين ان طون كو اكسبيريونس بروفيسيونيل علاش على خاطر الكوتيزاسيون سوسيال نتاع الباترون تاخذها اون شارج ليتا هذوما دي بروف ينجموا يعاونوا في الاكسبيريونس معاهم لي ستاج اوبليغاتوار stage de projet fin d'études, voilà les stages obligatoires pour stage de perfectionnement ou la stage technique de technicien. هذوما كلهم يتحسبوا à partir من الكوميول نتاع 6 شهور تولي تاخذوا دي بوان. اللي بوانات هذوما يبداو من 4 بوان ابري 24 يوليو 6 من بعد كي تعملوا 4 سنين خبره تاخذوا لو بلافون اللي هو 8 نقاط 8 نقاط هو بلافون حتى تعمل 20 سنه اكسبيريونس 8 نقاط تاخذها. العامل الثالث اللي ياخذوا عليه السكور هو العمر يبدا من 18 اللي هو الماجور من 18 ل 35 سنه ياخذ البلافون نتاع السكور اللي هو 16 نقطه معناها اي واحد عمره ما بين 18 لل 35 معناها بالدات دو نيسونس نتاعو مادام ما وصلش للدات دو نيسونس راهو اون فيغور 35 معناها 35 ما تولي 36 كان جور دانيفرسير بلس 1 وقتها تتبدل السيستم مش بالاني هذايا
يمشي وينقص jusqu'à l'annulation يولي 1-0 n'apporte aucun point في l'âge de 43 au plus. هنا تشوف عمرك قداش وتزيد البوانات نتاعك ساهل. ندخلوا الفاكتور اللي بعده اللي هو الكونيسونس لينغويستيك اللي اهم فاكتور واللي يعطي اكثر سكور هو الكريتير نتاع الفرونسي. معناها les connaissances linguistiques ils sont évalués selon les 4 compétences اللي هما الcompréhension orale, الproduction orale, الcompréhension écrite والproduction écrite. هنا ثم قوانين تحكم في معناها ثم un règlement qui régisse معناها l'attribution des points. ثم دي تيست كونفونسيوني تفاهمت عليهم معناها الكيبيك ما تستعرف كان بهم. لي تيست هذوما اللي هما التاف الدلف اللي هو سي ان ديبلوم عندنا نرجعوا منه اللي هما التي سي اف التيفاك التاف هذوما لي تيست اللي هي معترفه بهم تقوموا بهم عند دي انستيتيوشن ديزينيي. اعملوا جوجل تاف ولا تي سي اف اغلبيه تي سي اف في الانستيتو فرونسي والتاف شيء معناها عند دي زورغانيزم ماخذين لوتوريزاسيون. عندك الدلف والدالف. الدلف والدالف هذوما سو سون دي ديبلوم مي انوتي اللي لي ديبلوم هذوما بورتون اللي هما افي مي الكيبيك تستعرف بهم دون دات ريسونت دو 2 ans او موان. معناها كان عندك دلف اكثر من عامين نو ما يتحسبش راك اوبليجي باش تعاود تعمل ان تيست دو كونيسونس دو فرونسي ولا ان تيست ديفالواسيون دو فرونسي اللي هو تي سي اف ولا التاف. هنا حسب لي ريغلومون اون فيغور في السيليكسيون يعطيو دي بوان. اون سكي كونسيرن لي كيفاش يقولوا احنا لي كومبيتونس اورال اللي هو الكومبريهنسيون اورال والاكسبرسيون اورال. هذوما كي تجيب النيفو بي 2 تاخذ dans chaque épreuve 5 points اللي هما المقابل نتاع الان سي ال سي 7 وال 8 اللي هو ليشيل كيبيكواز دو نيفو اللي هو 7 وال 8. ابارتير من نيفو بي 2 تنجم تاخذ 5 نقاط في كل فاكتور معناها اورال سوا في الاورال كومبريهنسيون سوا في الاكسبرسيون اورال. هذا يعطيك 5 نقاط. كل ما تقدم في إبروف من هذوما تزيد تجيب سي 1 تاخذ 6 تجيب سي 2 تاخذ 7 بونتو تجيب بي 1 أقل من بي 2 تاخذ 0 في اللغة. بالنسبة للي زيبروف écrites اللي هما الكومبريهنسيون écrite والبرودكسيون écrite من البي 2 tu peux garantir 1 point حتى تجيب سي 2 في الإكري ديما 1 point هذاك البلافون ما تنجم تزيد شيء. بالنسبة للكونجوان البي 2 يعطيه 2 points dans chaque épreuve et 3 points dans les كان ياخذ من سي 1 ولا سي 2 في les deux épreuves. معناها pour un conjoint il peut avoir 3 plus 3 كان يجيب سي 1. بالنسبة للفرنسي un récurrent principal ينجم كان يجيب un niveau C1 ينجم يجيب 6 plus 6 معناها 12 points. ونزيدوهم في اللغة كان يجيب un niveau B2 ياخذ 1 point plus 1 point donc 6 plus 6 12 plus 1 plus 1 يجي 14. معناها في الجري de synthèse, il peut avoir 14 points في الكونيسونس linguistique في الفاكتور فرونسي. نتعداو للانجلي. الانجلي ثم ان سول تيست ريكونو اللي هو الاي او ال تي اس يتعمل في البريتش كانسل في الدول. الجري نتاعو مبنيه على الاساس هذايا. تجيب النيفو 5 في اللغه 5 حتى تكشي ل 7.5 تاخذ 1 بوان. من 5 ل 6.5 تاخذ 1 بوان. فوقها تاخذ 2 بوان. بالنسبة للزيبروف إكري تجيب 4 تاخذ 1 بوان في الكومبريهنسيون إكريت. تجيب البرودكسيون إكريت 5 تاخذ 1 بوان. الباريم هذايا هو اللي يخول لك تاخذ دي بوانتاج. بالنسبة للأنجلي مينيموم احنا نقولوا كي تجيب 5 خاطر هي 5 à l'exception الكومبريهنسيون إكريت اللي تنجم تجيب 4 تاخذ فيها 1 بوان. معناها كي تجيب 5 و5 و4 و5 تاخذ 4 بوان معناها توتال تاخذ 1 1 1 1. دونك في الجري دو سانتيز نتاعك tu peux avoir jusqu'à 4 بوان في الانجلي.
هذوما لي فاكتور اللي هما عليهم اكثر بوانتاج تاخذوه. تعداو الكريتير نتاع السيجور في الكيبيك. سيجور دو كيبيك معناها سي اون اكسبيريونس، معناها سي اون، معناها مشيت للكيبيك تو as باسي ان سيجور. السيجور هذايا خول لك باش يعطيك دي بوان. شنو هما انواع لي سيجور؟ كان جيت اون طونك اتيديون اترونجي قعدت اكثر من 6 شهور تاخذ 5 بونت يعاونك في البروغرام ترافايور كاليفي. هذوما لي ستوديون اترونجي عندهم ان اوتر بروغرام يتحل لهم اللي هو البروغرام اكسبيريونس كيبيكواز، على خاطرهم هما كان يقراو 1800 ساعه ينجموا يعملوا بروغرام اخر وياخذوا الريزيدونس اوسي. مي سو كي اوبت بور ان ترافايور كاليفي وهو مازال ما خداش الدبلوم نتاعو، il peut déposer une demande. كان يوصل للسوي نتاعو وديجا عنده كي يبدا اكثر من 6 اشهر ياخذ ان بوانتاج نتاع 5 بوان يعاونوه في السكور، il peut déposer la demande. عندنا les travailleurs étrangers ZDJ permis de travail temporaire de 3 mois à 6 mois ياخذ 5 بوان. اللي جاي في البروغرام فاكونس ترافاي هذايا معناها جوست لي فرونسي اي لي بلج اللي عندهم البروغرام هذايا بروغرام ترافاي فاكونس ترافاي. عندك الانسان اللي يقعد هنا اكثر من 3 شهور ياخذ 2 بوان فيزيتور توريست. وبور لي بيرسون اللي يقعدوا من 15 جور جوسكا 3 موا ياخذ 1 بوان. ينجموا هذوما يعاونوه في الجري دو سيليكسيون بور كالكولي سون سكور. الفامي في الكيبيك يعطيوك بوانات معناها سي ان افونتاج. الافونتاج نتاعها اللي انت يكون كونجوان نتاعك سواء الماري سواء البير المير الخو ولا الاخت الولد ولا البنت الجرون بير والجرون مير، هذوما اللي فو بيرميت دافوار 3 بوان في السكور نتاعك، يعطيوك 3 بوان سبليمونتير. هذوك لي زيفاليواسيون الكل باش نحسبوا سكور نتاع الريكورون برانسيبال، معناها انسان يصب دوموند وحده وهو سيليباتير ولا معرس اما عنده لا فامي نون اكومبانياتريس، مش باش تجي معاه مرته ولا راجله ولا كان عنده صغار مش باش يجيبهم معاه. هذوك لي بوان يتحسبوا ليهم. لي كريتير نتاع الكونجوان يزيدوا يعاونوا يعطيو ان اوتر بوانتاج حسب الجري هذيا، مش باش ندخل في الديتاي، سي ان اوتر باغيم كيف نفس الديمارش بالنسبه للريكورون برانسيبال نقولوا باليفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم في الدومين في العمر. لا سول ديفيرونس اللي هي الكونجوان il ne sera évalué في الفرونسي sauf sur les compétences orales، معناها مش مطلوب منه باش يعدي الكري، يعدي لي دوز بروف اورال سولمون اللي هو الكومبريهنسيون والاكسبرسيون اورال. يخولوا له ياخذ ان بلافون دو 6 بوان يجيب النيفو نتاعو من سي 1 سي 2. سي 2 ينجم يجيب 6 بوان، سي 1 ينجم سي 1 والبي 2 يجيب 2 بوان ينجم ياخذ لو بوان نتاعو. كيما نرجعوا للتابلو نتاع الفرونسي نلقاو اكزاكتومون كي يجيب بي 2 ياخذ 2 بوان ومن سي 1 ياخذ 3 بوان والسي 2 ياخذ 3 بوان في لي دو ايبروف اورال سولمون، ما يعديش ليكري. لونجلي مش مطالب به ومش مطالب باش بور بروفي سون اكسبيريونس بروفيسيونيل، معناها حتى يخدم ils ne seront pas pris en considération. هذوما لي كريتير يتحسبوا. ابري نلقاو الكريتير نتاع لوفر دومبلوا فاليدي. لوفر دومبلوا فاليدي هنا نقولوا اوفر دومبلوا فاليدي دون لا ار ام ام dans la région métropolitaine de Montréal. Voilà un offre d'emploi validé à l'extérieur de la région métropolitaine de Montréal. شو معناها؟ معناها كي يجيك un offre d'emploi validé تم toute une démarche à faire هذا بالنسبة للemployeur pour faire valider son offre de travail. كان جاتك l'offre في وسط مونريال تاخذ 8 بوان، كان جاتك اوفر à l'extérieur de Montréal تاخذ 10 بوان. علاش؟ يحبوا يشجعوا العباد تمشي لبرا من مونريال على خاطر هنا الي ساتوري. هذايا هو. نوصلوا في المرحله هذه الاهم سوي اليميناتوار اللي هو السوي دومبلوابيليتي. الكوميول نتاع البوانات اللي حسبتهم الكل كانك وحدك لازمك توصل ل 43، وكانكم كوبل لازمكم توصلوا ل 52 خاطر انت الكوبل. علاش؟ على خاطر باش تزيد لي بوانتاج نتاع لي بو ولا الكونجوان كي فوز اكومباني. اللي باش يمشي معاك اللي مش باش يمشي ما تحسبوش، ما يتحسبش، tu seras évalué à célibataire. السوي هذا يخول لك باش تتعدى للمرحلة اللي بعدها اللي هي كان عندك
دي زونفون اقل من 12 تزيد 4 بوان بار انفون ماكسيموم 8. عندك 3 صغار اقل من 12 تاخذ 8 بونت مش 12 معناها بلافون 8 بوان. الصغير اللي من 13 حتى تكشي ل 18 تاخذ فيه 2 بوان. هذوما لي بوانات يتزادوا لك معناها يعاونوا لي فامي بور ديباسي لي سوي داكسبتاسيون اللي هو 59. à la fin الكاباسيتي d'autonomie financière éliminatoire هذايا tu dois signer un formulaire اللي انت تلتزم وتتعهد اللي باش تجيب معاك ان مونطون نهار اللي توصل لكندا الكيبيك بلوتو باش تنجم تعيش بيه 3 شهور الاولانيين على خاطر tu n'es pas couvert par معناها ما تدخلش في لي زالوكاسيون وفي لي بروغرام سوسيو نتاع الكيبيك اللي تنجم تبروفيتي منهم و tu peux les demander à partir du 3e mois. Donc les 3 premiers mois باش تكون dans une phase transitoire هما لازمك تجيب معاك ما يضمن لك تعيش في الكيبيك pendant ces 3 premiers mois. كان لقيت خدمه فبها، كان ما لقيتش خدمه او موا عندك باش تاكل وتعيش وباش تكري وباش تصرف على روحك وباش تخلص لاسيورونس مالادي خاطر tu n'es pas couvert durant ces 3 premiers mois. هذا معناها سي ان فورمولير اوبليغاتوار لازمك معناها نقولوا تصحوا. تصح كيفاش يتصح هذايا ثم ان فورمولير يجيكم تصحوا عليه كل شيء. اما لافونتاج نتاعو اللي باش نقول لكم اللي يونا اون غري اللي هي توا تجدد لو 1 جانفي اللي فات معناها عندها 20 يوم. نعطيكم البارام. ادولت سون زونفون معناها واحد سيليباتير لازمو يصحح على 3135 دولار باش يجيبهم معاه. كانهم كوبل سون زونفون يصحوا على 4597. كانهم كوبل هنا كان وحده وعنده صغير معناها الكونجوان نتاعو مطلق ولا كونجوان مش معاه عنده ان انفون يصح 4000. كانهم دو ادولت معاهم ان انفون 5150 معاهم دو انفون 5558. البارام يمشي هكاك تشوف ليتا نتاعك والدوموند نتاعك وتشوف المونطون اكزاكت اللي لازمك تصح عليه بور فاليدي الان بوان نتاعك في الجري دو سانتيز اللي هو البوان. التوتال نتاع البوانتاج كان فات ال 50. vous avez la possibilité de déposer une demande. نكون واضح de déposer une demande معناها باش تقدم مطلب. معناها باش تقدم مطلب خاطر من بعد باش تدخل مرحلة المونتاج دو دوسي والدوسي يكون لازم كونفورم على لي دوكيومون اكزيجي بار لو غوفرنمون. هذا يخول لك باش تاخذ سي اس كيو على خاطر انت تنجم تكون متعدي سوي دونك لي سوي داكسبتاسيون. اما الملف نتاعك يكون مش مطابق للمواصفات ولي زيكزيجونس يجيك روجي. سي با ان ريفو على خاطر ما عندكش بوانتاج يجيك روجي بور نون كونفورميتي اللي هو معناها ثم نقولوا احنا قرابه ال 40% دي دوسي مغربيين تجرى فيهم روجي على خاطرهم لي دوكيومون نون كونفورم ولا اعطوهم بطريقه غلطه مغلوطه. على هذاك ننصحكم باش تتوخاو الحذر في هذا خاطر الروجي يجيكم بعد عام عامين هما يدرسوا في الملف ودفعتوا لي فري غوفرنمونتو نتاعكم ومن بعد يجيكم ان روجي اللي صعيب الكونتستاسيون نتاعو ما تنجمش تطعن فيه على خاطر الغلطه مش نتاعهم غلطك انت ما عطيتهمش اوراق كيما هما طلبوهم مش كيما ان ريفو. ينجم ان جون غلط في الحساب تعطيه البروف سوا بيفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم ولا ان تيست صحيح تلقى له غلطه في الحساب نتاعو تطعن له في الريفو وتنجم تاخذ السي اس كيو نتاعك. الروجي الوضع نتاعك يكون صعيب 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 على خاطرك انت الفوتيف ما عطيتهمش ورقه كيما يحبوها هما طلبوا عليك حاجه وانت ما عطيتها لهمش كونفورم صعيب باش تكونتستي لهم ان روجي. على هذاك pour ceux qui optent pour déposer une demande toute seule faites attention في الكلوز هذيا خاطر معناها نقول لكم قريب ل 40% من لي دوسيي اللي تصبوا جرات فيهم روجي بالطريقه هذيا. والكيبيك اللي تري اكزيجونت في الناحيه هذه ما ترحمش عندهم ان كومول دو ستوكاج نتاع دي دوسي يخدم معناها ان روجي وعدي اسهل من اللي باش يقعد يكمل في الدوسي. ils veulent liquider leur inventaire باش يقدموا قدام مش باش يقعدوا يتريتيو في دوسي. هما فلوسهم خلصوا فيهم مرتاحين. شكون باش يكون الضحيه؟ باش يكون الضحيه اللي صاب الدوسي نتاعهم
وحده ولا مع كونسلتون ولا صاحبه نصحه، هذه امور هو حر. اما il y en a plusieurs اكثر ما تتصوروا. عباد رجي ما يحطوش في اللي خاصه في لي ريزو سوسيو. تلقى كان اوكي جي تي اكسبتي نو، اما اللي يكلاها ما يحطش روحه، معناها ما يفضحش روحه. ما تسمعوش، تسمعوهم كان احنا لي كونسلتون يجيك جاني روجي شنو نجم نعمل شنو نجم نعمل. chaque jour tu reçois ما نقولوش دي ديزين معناها dans ce sens. هذايا ما يتحطش في لي ريزو سوسيو، خاطر اللي باش تجرى له اشكاليه. هذه مش باش يجي يقول نو انا نتحمل مسؤوليتي، نو باش يسكت، مش باش يقول، باش تشوفوا كان معناها تو سكي يبغي. فات اتونسيون في الناحيه هذه ورد بالكم منها. لا سول بروف اللي تنجموا تجستيفيوها، ادخلوا الستاتستيك نتاع المينيستير دي ميغراسيون وشوفوا تو دو ريفو اي دو روجي بالنسبه للمغربان، تلقاوها 60%. علاش 60%؟ خاطر تو الموند ديبوز تو سول. 60% معناها على كل 100 شخص قدم مطلب ثم 60 واحد تروفس. علاش؟ على خاطر سواء ما خلطش السكور، خاطر ما عملش كالكول سكور باهي من الاول، ما عملش ايفاليواسيون كومباراتيف من الاول، il n'a pas investi dans une évaluation préliminaire معناها chez un consultant. اعمل ايفاليواسيون بريليمينير، خذ الريزولتا وامشي قد وحدك. ما تبداش تدهم تدخل وحدك هكاك وتقول اه سي بون قالوا لي تتقبل. نو، il y a plusieurs critères évalués. ثم chaque dossier est original. faites attention في هذا. vous êtes majeur et vacciné. هذاش نجم نقول لكم. اما depuis notre vécu on reçoit des dizaines de téléphones rejet, refus, rejet. هذا من الواقع، ما يقوله لكم حد، اما هذا هو الواقع. فيت اتونسيون. نكملوا في ليزيفاليواسيون. البوانات هذايا كيما قلنا اللي فات 50 و 59 هذوما يخول لهم باش يعملوا مطلب باش يتعداو المرحله اللي هي ليتود بريليمينير دو دوسي، على اساس هو باش يدخلوا سواء في المون بروجي كيبيك سواء في السيستم الجديد هذايا اللي مازال مش واضح المعالم كومون ils vont fonctionner. سواء باش يكملوا بالمون بروجي كيبيك سواء ils vont élaborer معناها développer un autre système ولا un autre plateforme sûrement informatisé على خاطر هو express معناها sûrement ils vont utiliser des plateformes numériques. soit mon projet Québec qui vont l'actualiser ويعملوا له mise à jour ويقويوا له في البرفورمانس نتاعو، soit ils vont معناها lancer un autre programme un mon projet Québec version 2 par exemple à titre d'exemple. هذا مازالوا ما حدوهش، يدخل في الباسان دو كانديداتور. نرجع لكم انا هونيا نعطيكم un petit exemple comment calculer comment dirais-je un exemple d'un tableau de score معناها ستاندار pour un couple. d'accord. خديت l'exemple نتاع قبيله معناها ان ليسونسي في نقولوا في عنده مش في الانفورماتيك، نقولوا في الفينانس ولا في الماركتينغ اللي هو سيكسيون بي. نقولوا احنا مسيو فلاني معرس، هذا السيد معرس عنده مدام نتاعو. السيد هذا ليسونسي في الماركتينغ، عنده ليسونس ابليكي في الماركتينغ ولا ميتريز في الفينانس ولا في الاوبيراسيون بانكير. عنده ان دومين دو فورماسيون، عمل ليفاليواسيون كومباراتيف عطاوه ان ديبلوم. اي سي لونيفرسيتير هذا نو universitaire premier cycle 3 ans هنا تعطي 10 بوان، اللي معناها غلطه في البوانتاج، تعطيك 10 بوان هنا او ليو دو 9. معها الكاتيجوري بي معناها 9 بوان. عنده اكسبيريونس ديكلاري 36 à 47 موا تعطي 6 بوان. العمر نتاعو نقولوا ما بين 18 تعطي 16. جاب تيست تيف ولا تي سي اف ولا دلف ولا دالف فيه البوانتاج هذا عطاه بي 2 في الكومبريونسيون اورال خذا 5. برودكسيون اورال خذا سي 1 خذا 6. كومبريونسيون اكريت خذا سي 1 خذا بلافون 1 بوان. راكم تشوفوا لي بلافون هنايا معناها ما نجمش ديباسيون. في لونجلي عدى لي ال تي اس جاب نيفو 5 ياخذ 1 بوان في شاك بروف. اوكي. المدام نتاعو سكوندير بروفيسيونيل معناها عندها ان ديبلوم دو تكنيسيان بروفيسيونيل. دونك نقولوا ايد سوانيونت في السيكتور دو سونتي اي سوان في لاسيستونس تاخذ 3 بوان. عمرها 3 بوان. ما جابت بي 1 في لي تيست لينغويستيك تاخذ 0. معناها كي نجيو نعملوا التوتال نقولوا هنا 6 تولي 10. ils auront 58 points s'ils déposent toutes seules. ils auront ici 66 points sur 52 s'ils déposent ensemble. معناها ils dépassent le seuil d'employabilité éliminatoire d'employabilité. يتعداو لي فاكتور
نتاع لي زونفون، عندهم 2 زونفون يعطيهم 8 بونتو. ils ont signé الكاباسيتي d'autonomie financière. في الكا هذايا قداش باش نقولوا احنا كالكول نتاعهم نتاع l'autonomie financière، نلقاوهم 2 adultes plus 2 enfants. هنايا ils doivent signer sur 5558 points. 5558 points هذيك اللي تخول لهم باش الدوسي نتاعهم يديبوز لا دوموند. معناها بور كونكلور نلقاوهم اللي هما جايبين 75 sur 59. ديما نقول لكم ثما 4 بوان ناقصين هنايا نزيدوهم اللي هما 71 sur 75 sur 59. معناها ils sont admissibles pour déposer la demande في الكيبيك. كان جابوا اقل من 59 ننصحوهم باش يقويوا لي فاكتور نتاعهم، سواء ما يصبش توا يستنى شونجمون تاع لي دومين دو فورماسيون، ولا يعدي دي كريتير، ولا يقوي في السيجور، يمشي يعمل فاكونس في الكيبيك بجمعتين ولا بثلاثة شهور، يحاول سينون il risque un refus، يصب الدوموند نتاعو ويخلص لي فري غوفرنمونتو نتاعو وياخو ان refus à la fin. هذايا بالنسبة للكالكول دو سكور اللي هو يمثل l'étape préliminaire، la première porte à franchir بالنسبة للنوفو سيستم. معناها أي شخص باش يدخل كيبيك أول حاجة باش يعمل هذايا، لازم يوصل لي سوي pour pouvoir déposer une demande. مش باش يختاروه مازالوا ما اختاروهش، أما باش ينجم يقدم مطلب. معناها لبى الشروط الكل باش يقدم المطلب ثم ضوابط أخرى اللي هي توا باش تتبدل. شنو هما الضوابط هذه؟ باش نوريكم انا ان موديل كيفاش نقولوا ان موديل اللي هو اوكي. باش نوريكم الموديل هذايا. الموديل هذايا هو مستقى كما قلت لكم من ان دوكيومون اوفيسيال قدمته الكيبيك المينيستير دي ميغراسيون في 2015 اللي وضحت فيه المعالم نتاع النوفو سيستيم، كومون ils vont fonctionner، comment ils vont le mettre en place. هذه من 2015 اللي en vigueur en attendant les règlements. معناها الريغلومون اللي باش تجي والميثود دو فونكسيونمون تنجم تبدل فيه. اما شنو تنجم تبدل فيه؟ معناها il n'est pas à 100% fiable، mais نقولوا à 80% سي كوم سا. معناها على خاطر هما مش باش يهربوا برشا على السيستم اكسبريس فيدرال، وباش يكون واضح اللي هو باش عنده ثم تمشي واضح وتسلسل نتاع افكار ونتاع ميثودولوجي دو فونكسيونمون اي دو سيليكسيون باش تكون واضحه برشا. كيفاش باش تكون؟ اول حاجه باش تكون كما تشوفوا في التابلو من فوق، باش تكون le candidat il doit exprimer son intérêt d'immigrer au Québec. Comment il va exprimer son intérêt de Québec؟ لازم الشخص يقول لهم انا نحب نمشي للكيبيك. كيفاش باش يقول لهم راني ماشي للكيبيك؟ il doit répondre aux conditions d'accès. les conditions d'accès هو البوانتاج اللي حسبناه قبيله الكل. si tu réponds aux conditions d'accès اللي هو 50 points célibataire ولا 59 en couple، tu réponds aux conditions d'accès. معناها عندك الحق باش تدخل من الاول، من الباب الاولاني عندك الحق باش تدخل. il y aura des frais d'accès acquittés. les rumeurs تقول اللي هما 200 à titre indicatif ils sont $200. نقولوا احنا معناها انت عملت كالكول دو سكور نتاعك، عرفت روحك متعدي باش تصب روحك في السيستم، tu dois payer des frais. يقولوا $200 mais ils vont les fixer وينجموا ينحيوهم. mais انا قلت لكم هذا سي كيف هو ان موديل دو بروجي قدمته الميدي في معناها لي زاجون نتاع الميدي قدموا كومون لو سيستيم va être élaboré. c'est pas officiel à 100% mais انا نسبقوا لكم pour mettre en considération باش تحطوا في مخاخكم اللي ثم éventualité des frais à acquitter depuis le début pour soumettre la demande. علاش؟ على خاطر انت vous n'êtes pas sélectionné باش تخلص لي فري غوفرنمونتو، انت اكسبريميت ان بوزوان وباش تصبوا في الكيبيك. نقولوا احنا $200. نقولوا احنا $200 علاش؟ معناها هما يطلبوهم $200 وعلاش باش نصب دوموند نصب كيما لونتري اكسبريس بلاش. علاش؟ على خاطر الكريتير نتاع الكيبيك
معناها اقل وطأة من الكريتير نتاع الفيدرال. معناها السيبل نتاع لي كونديدا بوتونسيال للبروغرام هذا كبير. بوكو دوموند دي السوي نتاعهم ضعاف قدام الفيدرال اقوى. بار اكزومبل كيبيك تطلب لك 6 اشهر مينيموم خبره باش تعطيك بونتاج، الفيدرال يطلب لك عام مينيموم ما تنجمش. الكيبيك ما تطلبش عليك دي فري معناها بروف دو فون كيما الفيدرال واحد وحده اوبليغاتوار 12340، الكيبيك نو تطلب عليك في 3100. معناها لي كريتير ils sont plus souples plus allégés، يخول الجام والسيبل اللي باش يقدم لهم الدوموند كبير دو تيل سورت يخافوا من السيستم نتاعهم ولا يبوغي ولا تكوانسيرهم ولا السيستم انفورماتيك نتاعهم ما يدخلش معناها ما يتبعش لا فور دوموند. على ذاك ils peuvent exiger des frais rien pour éliminer les doubles demandes. مثلا لي دوسيي اللي يعمل لك بلوزيور بروفيل ولا اللي يعمل لك بلوزيور دوموند وهو ne satisfait pas aux demandes، على ذاك يحطوا لك ان فري دو معناها جوست les intéresser. Juste les intéressés. كما يقول لك مثلا تجيني كونسلتاسيون تخلص مينيموم بور بروندر ان رونديفو تو باي 1 دولار. لو فات مش انت على خاطر 1 دولار تو فال باي، نو لو فات اللي انت تحط النيميرو دو كارت دو كريدي و تو باي لو 1 دولار معناها فوزيت انتيريسي، مش تاخذ ان رونديفو ومن بعد ما تجيش. دون لو ميم برانسيب هما نقولوا احنا 200 دولار سي با سور ا 100% جوست ا فاليدي ابري معناها لي ريغلومون اللي باش يحطوا. اوكي باهي tu exprimes ton besoin. Normalement, le système il va te calculer l'acceptation. تتقبل ولا ما تقبلش. كان تقبلت سي بون، كان ما تقبلتش باش يقول لك انترديكسيون داكسي، ما عندكش الحق باش تصب، حسن من الكريتير نتاعك وكمل. معناها نقولوا احنا تقولش عليك عملوا لك الكالكول دو سكور الاولاني معناها بري كالكول دو سكور، نشوفوك تقبل ولا. كان تقبل تكمل، كان ما تقبلتش من الاول يقول لك نو vous n'êtes pas admissible وقف غادي pour ne pas perdre ton argent. هذه من ناحية. نقولوا السيد دخل il a été accepté يدخل dans une banque de candidature. البنك دو كانديداتور هذايا سي ان باسان كبير باش يتحطوا فيه لي بروفيل الكل. ils seront triés selon une arborescence هما تيفيكسيوها، ما نعرفوش شنو هما لي كريتير بالضبط اللي هما باش يبنيو عليهم السيليكسيون تاع لي كونديدا نتاعهم. اما لا شوز اي سور اللي هي باش تكون معناها اون كومبينيزون دو بليزيور فاكتور. الكومبينيزون هذه باش تكون مربوطه بالتوجهات نتاع الدوله، بالسياسات نتاع الريكروتمون، بالمارشي دومبلوا، باللي ريكروتور، باللي بوزوان. ما نقولوش لي بروفانس دي ريجيون، البروفانس هما مقاطعات في الفيدرال، اما لي ريجيون هما معناها لي ريجيون معناها مقاطعات في وسط المقاطعه. معناها نقولوا احنا باغ اكزومبل ولايه تونس ولا ولايه تونس، نقولوا الجهات الموجوده اللي في وسطها مثلا اريانا، نقولوا من اتيتر ديكزومبل معناها بن عروس طالب، حمام نمت طالب، سي با معناها سولون لي بوزوان هذوما باش يدخلوا في باش تولي عندهم بوسيبيليتي. علاش؟ على خاطر يحبوا ينقصوا في البوا اللي موجود في مونريال ويجبدوا العباد لي زوتر ريجيون بور لي بوبلي، خاطر فارغين. ثم بونيري كبيره، ثم دي ريستوراتور سكروا ريستورانات خاطر ما عندهمش خدامه. معناها اتيتر ديكزومبل معناها ثم معامل ما عندهمش خدامه، ما نجموش يعملوا لهم في سيرفيس دو نافيت من الميتروبول حتى كشي لي ريجيون. معناها يعمل قريب 2 زور دو نافيت شاك جور بيي، خالص فيهم الخدام جوست باش يمشي يخدم في معمل ا 80 ولا ا 100 كيلومتر ديسي، يمشي يخدم ويرجع خالص 2 زور الي 2 زور روتور خالص من عند لومبلويور جوست خاطر ما عندهمش خدامه. بونيري كبيره ضاربه الكيبيك، عندهم تو شوماج تو في 5% 5.4 اللي هو ريكور بالنسبه للكيبيك. هذا باش يدخلوا لي ريجيون. معناها شنو نتصوروا؟ معناها لي ريجيون تنجم تعطيك ان بوانتاج دو بونوس كي باش تجي لك المنطقه هذيك، تعطيك ان انجاجمون اللي انت باش تمشي للبلاصه هذيك. اوكي تقول راني جاي، تعطيك دي بوان بونوس. عندك لومبلوبيليتي، لومبلويور يدخل يلقى لي بون بروفيل ديجا سي اون باز دو دوني دو بروفيل تبدا اديكوات. هذه تخول لهم باش يبوف سيليكسيوني لي كونديدا نتاعهم ويعطيوهم دي بوان مثلا دي بوان بونوس اللي با ديفيني انكور معناها، اما دون سو سونس يعطيوهم دو بوانتاج اللي يخول لهم ليكستراكسيون. ليكستراكسيون كيفاش تجرى؟ سيغمون باش تكون دو فاسون بيريوديك، مش باش تكون اكستراكسيون ماسيف معناها نتاع 24000 مطلب باش يختاروهم الكل. نو ils vont sélectionner et durée
معناها الكادونس نتاع لي اكستراكسيون مازلنا ما نعرفوهاش. اما سي اون في ان رابروشمون مع الفيدرال نلقاو اونتر 15 et 20 jours شاك اكستراكسيون. ينجموا يهزوا 2000 كل اكستراكسيون حتى ل 8 يو في العام اللي هو 31 مارس 2019. هكاك ينجموا يكملوا البروفيل، كملوا الكوتا نتاعهم والدوموندات الكل، اختاروا لي كونديدا. ابريوري البنك دو كونديداتور معناها الدوسي يكون فيه يقعد فالابل عامين، بعد عامين يتفسخ اوتوماتيكمون. لازمك تعاود تعمل بروسيسوس من الاول باش تعاود لا دوموند نتاعك. اما نورمالمون من الاول كي تبدا انت ليفالواسيون بريليمينير نتاعك قويه وباهيه يخول لك باش تكون اكستراكتي، معناها سبب با تاردي. لافونتاج هنا شنو يكون؟ معناها اون فوا اكستراكتي معناها tu as répondu aux critères اللي هما الكريتير دو باز اللي طالبتهم ليميغراسيون، والكريتير الثانيين اللي هو سوا معناها ريجيون قبلتك، سوا ان امبلويور عجبته عطاك اوفر دومبلوا ولا فاليديك ولا التا سوتوني في الدوموند نتاعك كل شيء، ولا المينيستير معناها البروفيل نتاعك يساعد هذاك عملت لك السيليكسيون. دونك ا سو مومون لا باش تبعث لك كيفاش يقولوا هما invitation de déposer la demande officiellement خاطرك انت عامل فيرسيون نيميريك صاب بروفيل اون لين باش تبعث لك انفيتاسيون باش تقول لك يا سيد ابعث لي لي دوكيومون نتاعك هذوما اللي حاجتي بهم كيما نقولوا جيست ليست دو دوكيومون بيرسوناليزي. الليست هذيا وباش تخلص لها لي فري دو تريتمون نتاعهم. ماتنون سي 785 في 2018 اون فيغور، ينجموا يبدلوهم معناها ا تيتر ديكزومبل، يطلبوا لك الفري ويعملوا لك التريتمون دو دوسي. التريتمون دو دوسي في الاخر يعطيك ان سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك ولا يعطيك ان روجي خاطر الوراق نتاعك ماهمش كونفورم. سوا الوراق نتاعك ماهمش كونفورم، سوا لي ديكلاراسيون اللي عملتهم من الاول كانوا غالطين ودخلت في السيستم بغلطه كذبت عليهم من الاول. دونك فوز اوري ان روجي ويوقف البروسيسوس نتاعك. كان امورك واضحه وراك كاملين كل شيء مليقل باش تاخذ ان سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك تخول لك تتعدى المرحله الثانيه اللي هي البارتي فيدرال selon les candidats, les travailleurs qualifiés sélectionnés par le Québec. Un processus, c'est un dossier à fournir ou des formulaires où tu vas prouver اللي انت en bonne santé وما عندكش كازي جوديسيير، ما عندكش مشاكل معناها تعيقك باش تجي لكندا. في الاخر تاخذ الفيزا نتاعك ابارتيغ بعام ابارتيغ من دات دو فيزيت ميديكال تدخل كندا في البوان فرونتاليي في المطار ولا كيفاش تدخل يعطيوك الكونفيرماسيون دو ريزيدونس. من الوقت هذاك تولي مقيم دائم وعندك الحق في الإقامة 5 سنين تخدم وما عندكش الحق كان في الفوت. الفوت تعملها بعد 3 سنين من الإقامة الدائمة في الكيبيك. هذا هو معناها جروسو مودو كيفاش باش يكون السيستم هذا نوفو سيستم. ان شاء الله فسرت لكم معناها وضحت كومون ديراج وضحت الرؤيه الشامله معناها خاطر برشا لغط وبرشا كذب وبرشا معناها ثم دي جروب يقولوا معناها يعطيو ديزانفورماسيون فيابل كريديبل مي برشا معناها هزن ونظان وبرشا حاجات غلطه يغلطوا في العباد معناها ثم اللي يغلطوا بحسن او بسوء نيه. هذه المعلومات تكون مبنيه على القوانين الموجوده اون فيغور. البروسيسوس فسرته لكم بطريقه مطوله كما قلت لكم تنجموا تعملوا لي ديموند توت سول. تبعوا كان عندكم الوقت والسفن وتنجموا ودوسياتكم سورتو ما تكونش كومبليكي ما تكونش فيها دي زيكسيبسيون ما تكونش فيها حاجات تنجموا تعملوا لي بروسيدور نتاعكم. كان هكشي نمشيو دي كونسلتون اكريديتي ولا محامين ولا دي نوتير. نحاول نجاوبكم 10 minutes si on a des questions. ما نجمش ثم دي كيستيون دو تيل سورت personnalisées, des genres de questions personnalisées. Je ne peux pas répondre à ces questions. Chaque cas, mais chaque cas on doit évaluer son dossier. Mais le paiement, Rose Mézi, et comment payer cette inscription? L'inscription, fort probablement, je trouve en ligne, je travaille sur carte de crédit. خاطر ماشيين ينقصوا في معنا ما عادش يحبوا لي شيك هذوما خاطر تلقى فيهم دي مشاكل نتاع روتور ان بي
ديجا يعطيو دي échéances de 30 jours معناها يرجع impayé يجيك rejet directement معناها ils vont opter pour le paiement en ligne soit تعملوا des cartes de crédit soit تخولوا شكون يخلص لكم à l'étranger وتعطيوهم en devise locale. هذا هو البروغرام نتاع travailleur qualifié. ان شاء الله عجبتكم البريزونطاسيون اليوم. كيفاش نقول ما نجمش نوبليجيكم معناها بور اوبتي بور نو سيرفيس، ما يمنعش اللي احنا نقول لكم اللي احنا موجودين في مونريال في 3601 جون تالون است، موجودين في تونس في اريانا وفي سوسة، في اريانا في بيرو A 311 في اريانا سونتر، وفي سوسة في شارع معروف تحط لكم لي كوردوني. موجودين اوسي في الرباط. البيرو ا ديستانس موجود لتو مومون، تاخذوا دي رونديفو نحط لكم لي كوردوني الكل هونيا تلقاو مرحبا بكم ونتمنى لكم